بغى يشرب un jus de fraise، jus de fraise، وباش توتاو يقول fraise وفيها ز في التالي، راهي واعرة صاحبي. يجي هكذا يريح في القهوه، ال serveur يجي يقول له oui خويا، هو ما يقولش jus، الا قال jus fraise jamais يقولها، هو يقول له غير اف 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 اف، وهذاك ال serveur ما مربيش déjà، يقول له اف اف ما عندناش، changer حاجة اخرى. هذاك يشوف باللي c'est impossible de prononcer fraise، واش يروح يقول له بابا presse، presse خفيف، يجيب له presse mais ما يشربهاش. ينوض على غدوه يجي، oui خويا، اف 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 اف، يقول له اف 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 مازال ما جبناش، واش شرب؟ هذاك عاود يشوف روحو نغبن، c'est impossible، يقول له اب presse، يجيب له presse. troisième jour جا قال كيفاش ها ما نقولش fraise، انا عندي 40 عام ما نقولش fraise. بدا يرودي روحو هكذا برا avant ما يدخل القهوه، قال كي ندخل نقول له اف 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 fraise، اف اف fraise. ريح في القهوه، بدا يعيط له بالعربيه، جري راه تلف، راني عاد شاده اف اف. جا ال serveur قال له oui خويا، قال له اف اف fraise. هو قال fraise، le moment اللي قال fraise فات كامل. ال serveur قال له واش؟ قال له بابا با presse. والله قال له ما رانا شاربينو معاك. هذا واحد ما يعرفش للساعة وعنده فايت 40 عام، ويماها chaque fois تقول له ولدي شوف لي شحال الساعة، mais كاش يماه تعرف الساعة، يجي يقول لها الكبير راه في الربعة والصغير راه في الزوج، ثم راهي 22، يماه تفهم هكذا. عاود ولدي شوف لي شحال راهي الساعة، الكبير راه في السبعة والصغير راه في الخمسة. واحد النهار قالت له روح شوف لي شحال راهي الساعة، لقاها 12 pile. قعد moment هكذا، قالت له قول لي شحال راه الساعة، قال لها يما الكبير راه في 12 والصغير ما راهش تما.